السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في تاكرارت. اليوم غنشوف واحد الكيكه رائعة رائعة، نتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخير. عندي هنا 3 البيضات، كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت مع marche، كاس تاع شنيده دانون، 2 كيسان تاع الطحين، 3 الخمارات و vanille، قبيشه الملحة، شوية د اللوز اللي مقطع بهاد الطريقة، شوية د الكركاع اللي مقطع حتى هو بهاد الطريقة، والتمر اللي مقطع. عرفتوا هاد الحلوة راه تجي زوينة بزاف، نتمنى تجربوها. دابا تنشقى على الغدا، غندير ال goûter معايا ان شاء الله. غندير في هاد الخلاط ديال الضو باش تجيني خفيفة وزوينه. ضراني واحد يدي ما نقدش نبقى الحلوة تتبغي تخلطي مزيان، اللهم نديرها في ال Moulinex تخلط مزيان. ضراني يدي ما نقدرش نبقى نخلط. درت البيض وشنيده يتخلطوا مزيان، عاد نضيف داك الزيت ونضيف من بعد الحليب ودانون. نتوما معايا تتشوفوا كاع المراحل. خلطت البيض وشنيده حتى بدا اللون ديالو تيبيض، زدت الكاس ديال الزيت اللي ما عامرش، نخلطو مزيان تيتخلط كل شيء. دابا غادي نجيد الحليب ونجيد دانون. درت هذا الحليب ودانون ونخلط تاني مزيان، ومن بعد ندير الطحين. هذه اللي كتخلط بهذه الطريقة كتجي خفيفة وزوينه، كتجي مهويه من الداخل، كتجيش الحلوة مدقشه. ايوا المهم تنبغيو نشاركوا مع المتتبعين ديالنا شي حاجة، حنا غنشاركوا معكم ال goûter. دابا بديت كندير الطحين، انا حطيت 2 كيسان ديال الطحين، ومني خلطت وداكشي رجعت جاتني خفيفة، راه جات تقريبا شي كاس لاروب هكاك ديال الطحين اللي رجعت جت من بعد. ودابا الدقيق على حسب عينك ميزانك، غادي تشوفي راه كاينه النوعية اللي كتشرب وكاينه النوعية اللي لا. المهم 2 كيسان ما كفاونيش وجدت تقريبا كاس لاروب. من بعد نتوما غتشوفوني درت هنا 2 كيسان هنا في هاد الخلاط، ومن بعد جبت عاد الكاس لاروب. ملي درت دوك الفواكه الجافه جبت هذاك الطحين. هنا درت 3 الخمارات، انا دايرة 3 البيضات، درت 3 الخمارات باش تجيني الحلوة زوينة وتجي طالعه. ايوا كي درتو مع هاد الحرارة، الله يعمر ربي يشوف فينا وصافي. هادشي اللي كاين يبدل هاد المنجله، راه بنادم غادي يتشوى بهاد الحرارة. الله يدير شي تاويل الخير. صافي انا خلطت، نجي الكاس الثاني ديال الطحين، درت الاول مع الخمارات، هاد الثاني غادي نخلط مزيان. تقدروا ديروها حتى في العجانه، تخلط في العجانه، تقدروا ديروها بيدكم ماشي مشكل كاع، بلا ما ديروها في تخلطوها بيدك تخلطيها. انا غادي نخويها هنايا وغادي نرجع نجيد الطحين باش نعرف القياس. هانتوما باقا شوية جارية، تقريبا جبت كاس لاروب ديال الطحين. غاد دابا ندير داك اللوز والكركاع اللي كنت مقطعه، درت الكركاع غندير اللوز. عرفتو كي تتجيب هاد اللوز وهاد الكركاع والتمر راه تتجي رائعة بزاف. اللي عندها وليداتها ما كيبغيوش ليه هاد الشيء، هذا هو ديروا ليهم هكا في الكيكه غادي ياكلوه بلا ما يعيقوا. عرفتو راه كيجي زوين بزاف، تيجي واحد المذاق في ديك الكيكه رائع. بديت كنضيف الطحين شوية بشوية، تقريبا جبت كاس لاروب، كنجيد شوية بشوية بحال كاس لاروب. والطحين مغربل من طبيعة الحال، تنغربلو عاد كنحطو باش تيعاون تا هو على الكيكه كتجي مهويه. صافي كنخلط دابا. ها باش نخلط هذاك شوية اللي جبت تاع الطحين وهذاك التمر مع اللوز مع الكركاع. بقيت كنجيد شوية بشوية تقريبا كاش لاروب اللي جبت. صافي الخليط هو هذا، هو القوام ديالو. ال moule دهنتو بشوية الزبدة، دردرت عليه شوية الطحين. غندير داك ال moule الثقيل هذا تا هو تيجيب الحلوة زوينة بزاف، تيجيبها رائعة مع ثقيل، كطيب ديك الكيكه على خاطرها، تتجي واعرة. صافي انا كنخويها دابا في ال moule الثقيل، ورانا باقا ما شعلتش كاع الفران. صافي كنخبط هكا كنقادها مزيان، عاد غنشعل الفران وغادي ندخلها. ايوا ها الكيكه ديالنا كي جات، شوفوا كي جات، راه اللون والمذاق تتجي زوينة بزاف، تتجي رائعة. شوفوا اللون ديالها كيفاش داير، وجات مقربله وزوينه، داك اللوز والتمر وهذا تيبان فيها، والمذاق تا هو رائع. راه باقا سخونة، يلا جبتها من الفران. دابا انا قلبتها في الطبشيل ديال التقديم، بغيت تزينوها بشي حاجة تزينوها. انا في الحقيقة عجباتني هكا، ما بغيتش نزيدها حتى اضافه اخرى. تقدروا تدهنوها بالمربى وتزينوها باللوز ولا بالكركاع، مع هي فيها اللوز وفيها الكركاع لداخل. انا بغيت نخليها هكا، عجباتني هكا، هي مقرمله وداك اللون زوين محمر، وراه التمر وهذاك تيبان فيها من دوك الطريفات ديالها، تيبان التمر واللوز والكركاع. صافي انا غنخليها هكا، وانتوما الاختيار ديالكم، لو بغيتو تزينوها بشي حاجة تزينوها. غنقطع لكم باش تشوفوها كي جات دايرة من الداخل. دابا راه بردات، عاد تنقطع فيها دابا، خليتها تا بردات شوية باش ما تدير. هانتوما شوف كي جات، شوفوا داك التمر تجي مهويه وزوينه، داك اللوز والكركاع والتمر تيجي عاطيها واحد المذاق رائع، وحتى اللون كيولي في شكل، ما تيبقاش بحال ماشي مديوره بالدقيق الابيض. شوف اللون كي تيولي صفر تاع داك الدقيق اللي فيها، تيولي اللون صفر، ماشي تقولي ماشي بالدقيق الابيض. ايوا شكرا لكم على الدعم، الله يخليكم، ديروا لايك وكملوا الفيديو حتى الاخير، واللي ما مشترك يشترك. شوفوا كي كتجي هاد الحلوة، نتمنى تجربوها، حتى المذاق تيجي رائع. ايوا بالصحة والراحة، ديروا لايك لتاكرارت الله يخليكم، وكملوا الفيديو حتى الاخير، وشكرا على الدعم.